سيوا سرور وسوق دور وش بيت سيا ما دور ايش بلدي دي كذا بمشي تمشي كويس ودي पूरा कहीं का दोस्तों का नहीं कोई सी हाँ तो वो किसी लोग तो उन लोगों ने क्या बोला और कौन चाहिए Tamam 5 और 22 Era programma che sono America il dia ora come le sue Già era oggi che si chiama, vai su questo واجد ما نزول نشم يشتيجي كلاقي تيز بال تنجي ولولو بس ما نزول ولي نشي ولا هو خارج بيش كذا نازل نقول نزيل ما نجيب أنا هاي تيز لو من وين تبي نزيل إذا بدأ ما نزول تابع نقول نوال جاي ما نزول تنجي ولي من وراي يجي وزور بينه وراي
Kardeş mi lan?